هذه المرأة صاحبة الابتسامة الدائمة، هي المرأة العربية الوحيدة التي حكمت بلدا عربيا في العصر الحديث، ومن نفذت انقلابين دون أن تمتلك أي جندي، وهي نفسها صاحبة أكبر صالة قمار في العالم. ما لا تعرفه عن الشيخة موزة المسند، حاكمة قطر الفعلية. موزة بنت ناصر بن عبد الله بن علي المسند، من مواليد عام 1959، تنتمي لأسرة شكلت في الخمسينات والستينات هاجسا لحكام إمارة قطر. والدها الشيخ ناصر المسند المعارض البارز وزعيم قبيلة المهاندة التي أرادت حكم قطر بدلا من آل ثاني، ولأجل ذلك نفي هو وقبيلته بالكامل للكويت بعد خروجه من السجن ستينات القرن الماضي، ومكث في الكويت هو وعائلته مع حفاظه على مطالبته بالحكم في قطر، إلا أن آل ثاني كان قد استقر لهم الحكم في قطر بدعم من الإنجليز الذين كانوا ما يزالون يحتلون الإمارة. لكن حدثا مطلع السبعينات في قطر سيغير وجه قطر للأبد. الشيخ خليفة بن حمد آل ثاني ينقلب على ابن عمه ويصبح الحاكم للإمارة الصغيرة، ويعين ابنه حمد بن خليفة وليا للعهد. ونظرا لهذه التغييرات قرر الشيخ ناصر المسند والد الشيخة موزة تغيير خطته والعودة لقطر، مستعينا بابنته التي وصفت بالحسناء آنذاك، ليتم ذلك عام 1977. واللافت أنه نفس العام الذي تزوجت فيه موزة من ولي عهد قطر حينها الشيخ حمد بن خليفة، ليتبين لاحقا أن عائلة موزة المعارضة قبلت بتقاسم السلطة مع عائلة آل ثاني بعقد قران الابنة مع ولي العهد. سريعا ستقدم موزة نفسها للقطريين على أنها المرأة الحسناء المثقفة والقادرة على قيادتهم، وتستغل سنوات زواجها الأولى بحصد الشهادات الأكاديمية من شتى بقاع العالم، حتى وإن كلفها ذلك الملايين. فالمرأة الطموحة افتتحت في قطر فرعين لجامعتين أمريكيتين على نفقتها الخاصة فقط لتتسلم منهما شهادتين فخريتين في الدكتوراه. وبعد أن شعرت الشابة أنها باتت جاهزة للحكم، أوعزت لزوجها الانقلاب على والده منتصف العام 1995. وكما هو معلوم للمقربين من العائلة الحاكمة في قطر، فإن الشيخ حمد زوج الشيخة موزة هو إنسان غير متعلم ولا يفقه بدهاليز السياسة وشؤون الحكم كثيرا. أما الشيخة موزة فبالإضافة لأناقتها الشكلية فهي تعتبر العقل المدبر لإدارة إمارة قطر. ومع إنجازها الانقلاب لصالح زوجها تكون المرأة قد حققت حلم عائلتها التي تطلعت للحكم طويلا. ولكن لأن كثيرين من آل ثاني أدركوا مخطط موزة حاولوا جاهدين تعطيل مشروعها، ما أجبرها على تكوين تحالفات داخل عائلة آل ثاني، وكان أبرزها مع ابن عم زوجها الأمير حمد بن جاسم، فعينته وزيرا للخارجية ورئيسا للوزراء، ووضعت معه أسس مشروعها القاضي بتوسيع الدور القطري. وفي حين لقى انقلاب حمد على والده معارضة دول خليجية، سعت الشيخة لجلب الحماية الأجنبية لتوطيد حكمها الجديد، فقدمت عام 1996 أرض العديد جنوب قطر للولايات المتحدة لإنشاء أكبر قاعدة جوية لهم في المنطقة، كما أقامت أول مشروع تجاري مع إسرائيل، وتم استضافة شمعون بيريز على أرض قطر بشكل رسمي لافتتاح المشروع المشترك. وافتتاح مشروع آخر سيكون بمثابة السلاح الفتاك بيد الإمارة الصغيرة، قناة الجزيرة، التي افتتحت عام 1996 برأس مال مقداره 4 مليارات دولار. وليس هذا فحسب، فالمرأة المدركة للعداء التاريخي بين عائلتها وعائلة آل ثاني استعانت بمستشارين من خارج قطر لإدارة مشروعها الجديد، فكان عزمي بشارة عضو الكنيسة الإسرائيلي هو هدفها الأول، ثم استضافت جماعة الإخوان ودعمتهم ومولتهم. وحين وصل حزب العدالة والتنمية التركي للحكم قامت الشيخة موزة بعقد تحالف مع زعيمه أردوغان، فبات للإمارة الخليجية حلفاء أقوياء وأدوات إعلامية مكنتها من التأثير بعيدا خارج قطر. ولتوطيد علاقاتها بالأوروبيين سعت الشيخة لتقديم نفسها كسيدة اقتصادية وخيرية، فملكت مجموعة بي إن لأحد مساعديها وهو ناصر الخليفي،
كما اشترت له نادي باريس سان جيرمان الفرنسي. وأسست مؤسسة قطر الخيرية وتبرعت من خلالها لمؤسسات غربية وحكومات كثيرة في العالم بهدف تلميع اسمها وصورتها وإظهارها كامرأة ناجحة وقوية ومسيطرة. العام 2011 سيشهد العالم العربي أحداثا ستغير مجرى التاريخ، شعوب تنتفض وثورات تندلع وأحلام للمطالبة بالحرية دفعت أمير قطر وسيدتها للدخول على خط ما بات يعرف بالربيع العربي، مستعينة بقناتها الأكبر وجماعتها الأقوى الإخوان المسلمين وأموال قطر وخزينتها الممتلئة من نفط قطر وغازها. فاعتقدت الشيخة أن فرصتها قادمة للاستيلاء كليا على الحكم، فاتهمت بداية ابن زوجها الأكبر بالجنون وأبعدته عن قصر الحكم، وقدمت ابنها تميم للواجهة، وأجبرت زوجها على التنازل عن الحكم لصالحها وصالح ابنها عام 2013. وبدا أن ما حضرت له الشيخة لسنوات قد بات قريبا، فجماعة الإخوان حكمت في أكثر من بلد، وباتت قطر البلد الصغير حجما وسكانا على مشارف قيادة المنطقة، لولا تغييرات كثيرة أدت لإخراج جماعة الإخوان من المشهد في مصر وتونس وسوريا وليبيا واليمن وغيرها. وكانت الضربة الأكبر من جيران قطر الذين تنبهوا لمشروعها وسارعوا بإعلان مقاطعتها بعد أن استشعروا أن تميم وأمه يسيرون عكس تيار التلاحم الخليجي ويرتمون بأحضان تركيا وإيران، لتنصرف بعد ذلك الشيخة للاستثمارات بمشروعها القديم وهو تلميع صورتها في الغرب، فضاعفت استثماراتها فيه، وكان آخرها شراؤها لفندق الريتز في لندن، الفندق الذي يشتهر بأنه يضم أكبر صالة قمار في بريطانيا بكلفة وصلت ل 860 مليون دولار، مما دفع كثيرين للسؤال كيف اجتمع لدى الشيخة الصداقة مع جماعة الإخوان وحب الرئيس أردوغان وصالة القمار.